لوز ولحميه ب 80-90%. ولما بيتشال اللوز واللحميه بيتعالج من الشخير، بالعكس بينمو. تلاقي في فتره سبيرت بتاعت نمو كده ابتدت تظهر، بيبقى في ازدهار ازدهار والوزن والشهيه اتفتحت وكده. ده لان الشخير نقص الاكسجين واضطرابات النوم، او ان انا ما اخشش في نوم عميق لوقت كافي، ده بيقلل افراز الجروث هرمون او هرمون النمو من الغده النخاميه. فالنوم ده جزء مهم جدا من حياتنا، وتلت حياتنا النوم. بالظبط. ابتدينا نهتم بيه من حوالي 20 سنه فقط في الكبار، وفي الاطفال من حوالي 7-8 سنين بس بنتكلم عن الموضوع ده. طيب افرضي الطفل جاله الاعراض دي كلها، ولقيت اللوز واللحميه متضخمه، وشلت اللوز واللحميه ولقيت لسه برضه بيشخر وفي مشاكل، يبقى في مشكله ثانيه. بيبقى في مشكله ثانيه. ندور على المشكله دي بطريقتين: نعرف اذا كان هل ده شخير بيأثر على التشبع الاكسجين في الدم وهيأثر معاه بعدين ولا لا، بان احنا نعمل اختبار نوم. في معامل اختبارات نوم، ودلوقتي بيعملوا للاطفال زي الكبار، بيبيتوهم ليله او 3 ساعات وياخدوا منهم. ده في سن قد ايه ممكن يظهر ده؟ يعني هل في سن مبكره في البدايه؟ في سن مبكره يعني قولي في السن، في المرحله السنيه اللي انا اتكلمت عليك عليها دي، اللي هو من 2 ل7 سنين. بالظبط. طبعا ما بنعملش اختبار نوم بسهوله في الاطفال يعني، انما لما بنشيل اللوز واللحميه بنعالج اي مشاكل في الانف، حساسيه، تضخم في الغضاريف، حتى الحاجز الانفي بقينا نعمل العمليه في الاطفال.